نار ورجاله فاتوا على حارتنا يا عقيد، لك بدهم يقاتلونا. ابشر عبدو لعيونك، ونحن عم نستناه. يا ابو عصام، ابو داوود داير الحالة يا ابو عصام. لك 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 لك. جاهزين يا ابو عيسى؟ عاد اوعي اوعي يا بي معتز، انتك يا ابو عيسى. ايه بشيتا شيتا. عصام اخير شو في؟ لا تعمل فتنة يا ابو النار، حالك وارجع على حارتك بخير وسلامة. بدي الكبير تبعكم. ابو النار رز الشيطان وتيسر احسن انت مالك قدنا. ها؟ انا مالي حكي معكم، قلت لك بدي الكبير تبعكم يواجهني. عم نقول لك قصير الشر وخذ جماعتك ورحال احسن لك. الي وين ما عصرته شو راح يطلع منكم؟ نكسر ايدك ورجلك انت وياه وياه، فاحسن لك اطلع من الحاره ونفوت بريشك انت واللي معك. لك اعلى ما بخيلك اركبوا، وانا ماني طالع من هون، ولي حق عنكم بدي اخذهم. قلتوا ايه ولا قلتوا لا؟ لا، ومين اللي اكل لك حقك يا ابو النار؟ عقيدكم بدي ياكل حقي، بس فشر ياكلوا. مين هيلك ابو النار؟ على النبي عقيد، بعد اذنك عقيد، بدي احكي مع ابو النار كلمتين، واللي بتأمره بصير، كلها تبع الحاره طول عمرك. احكي يا ابو عصام احكي. تفضلت عقيد. شوف ابو النار، انت رجال زقرت ومعدل وما حدا بيقول غير الحكي، بس فوتك على حارتنا على الشكل هي معناتها انت جاي ناوي على الغلط، وهي شغله كبيره وما حدا بيقبلها عمي. انت بتعرف انه في الي حق عنكم هون بالحاره، بيت عمتي. ما قلنا لا، والحكي لسه ما خلص، والحكي اللي بدي اقوله هلا بعد اذن عقيد حارتنا، في وعد علينا. شو قلت عقيد؟ كلامك طابو. شوف ابو النار، انا راح اعطيك هلا وعد قدام العقيد ابو شهاب وقدام اهل الحاره كلهم، اذا لك حق لك عمي بتاخده من عيني هيا بالهي ومن هالشوارب، وانا بامر العقيد. والعقيد تحت امرك ابو عصام. شو قلت ابو النار؟ شو المطلوب مني؟ بتضب سلاحك عمي مع رجالك، وبنرجع احباب واصحاب مثل ما كنا اول واحسن كمان. خلي قلوبنا تتصافى. وها هي ايدي يا ابو النار، اول ايد ممدوده الك ولرجالك بعد اذن العقيد. ايدك محميه وللخير مرميه يا ابو عصام. مادين ايدينا لرجال نحن يا ابو النار. وهي ايدي ممدوده الك. احلى ابو النار عمي. وايدي ممدوده لاحلى عقيد ابو شهاب. بعد اذن العقيد ابو شهاب، الصلحة عندي بالبيت عمي. شرفوا شباب، شرفوا شرفوا لبيت صهري ابو عصام كبير الحاره. وانتوا يا رجال تفضلوا لعندي على قهوه بضيافتي. الله يحييكم، تفضلوا. شرفوا يا رجال، اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله عليه شيخي. السلام عليكم. السلام اهلا وسهلا. شرفوا، عليكم السلام ورحمة الله. تفضل. السلام عليكم. شرف ابو قاسم، اهلا بشير. تفضل تفضل، اهلا وسهلا. يا ميت اهلا وسهلا. يا كريم. شرفوا سيدي. شرفوا عمي، بيتكم مطرحكم، اهلا وسهلا. تفضل ابو النار، شرف. لا والله لا والله، شو الحكي هذا يا رجل؟ هيك ما بتعلن عن الحاجب، المطرح مطرحك. لك اهلين بالرجال. واحلى عقيد حاره والله. شرف سيدي شرف. تفضلوا عمي تفضلوا، يا ميت اهلين وسهلين. شرفوا. اهلين وسهلين، اهلين وسهلين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. الله يبارك لنا فيكم يا رجال. يا أهل المرور والعزة والكرامة والطيبة والنخوة والشرف والشهامة، ننسى الأيام الصعبة وبالمحبة نلم جراحنا، والدنيا بتضحك لما بنضحك بتزين أفراحنا. وحدوه. بس انت لا تواخذني بالكلمة اخي ابو النار، ما كان لازم ترد على ابو غالب. هذا واحد له محب ولا له صاحب، كل عمره رمى بلا وفتان. انت معقول يكون لك حق عنا ما تاخده؟ الله يخلي لي اياك. انسى اخي ابو عصام، انسى انسى، ضاعت ولقيناها يا رجل. انا حقي وصل لي لما حطيت ايدي بايد العقيد ابو شهاب. الله محيي اصلك ابو النار. على راسي ابو شهاب، على راسي والله. بس هذا ابو غالب لا تكسروا بخاطره، رجال فقير ومعتر على باب الله، يعني كان فكرة يطلع له بقرشين بهالشغلة هي. اذا كان بدك نحن اولاد اليوم، وحقك اللي الك عنا رح يصلك، وبيت عمتك تقدر تروح وتجي عليه ايمت من كان. الله يديم عزك يا ابو شهاب. ان شاء الله على طول احباب باذن الله. والله يلعن الشيطان ويلعن المشاكل ويلعن ساعتها. حط بيحط. ما حدا اعتبرني، حتى على الصلحة ما فوتوني معه. ايه شو عليه، حتى لو تصالحوا ما راح أدي يا ابنه. الله يديم عزكم يا رجال. لحظة اهلين، شرفت فيها العافية. اهلين بأبو النار. على راسي احلى ابو شهاب والله. يلا ادعوا لي اخي. ميسر يا سيدي. الله شرفنا على المضافة ابو النار. بتشرف اخي ابو قاسم. السلام عليكم. خذ طريق ابي، خذ طريق، خذ طريق. يلا يلا يلا. اهلين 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 شيخي، اهلين. انا بخاطري اهلين. الله معك ابو بشير، مع السلامة. تصالحوا؟ تصالحوا سيدي. ينمحوا اساسا هيك اريح لنا، على القليل بنخلص منهم ومن مشاكلهم.